Salam alaikum. Alors on continue maintenant de le calcul de TVA. Alors pour la TVA, on a des boutons d'option. On va le TP, je vais vous une idée. Non, je vais voilà. On va dire des boutons d'option. 0%, 14%, 18%, 20%. Afficher les notos et atteindre le calcul. Bien rapidement. Alors on va le développeur. On va nous هذا مثلا. غادي نتراسيوه هنا quelque part. بون نكتبوا فيه كليكو تعطيكم كيرسور بحال هكا جيفاس ندير سوبريمي باش نمسح لو تكست غادي فوالا اش غادي نديرو هنا نديرو طو دو لا TVA. الوغ طو دو لا TVA بون نقدر نكبر هذا شويه هكا باش ندير لي طو ديالي مزيان. غادي نانسيري ان بروميير كونترول سو فورما اوبسيون بحال هذا كازا كوش بوطون دوبسيون غادي بحال هكا. ان دوزيام attention كاينين دي كونترول اكتيفيكس à ne pas utiliser les contrôles actifs ne pas utiliser علاش لانه ما فيهمش في لونغلي ما كاينش لونغلي كنترول اللي ممكن نحددوا به لا سيلولي لاحظوا ما فيهمش دونك انا هنا جي في اون ايرور ما كانش عليا نخدموا بلي كونترول اللي كاين هنا اللي فوقاني لي كونترول فورمولير ماشي لي كونترول اكتيفيكس لي كونترول فورمولير هو اللي كيخليكم كيعطيكم الحق انكم تختاروا لا تخدموا بلا سيلولي ودائما تاكدوا بانه ملي كتكليكو على هذه كتمشي هذه خص يكون تيشكلوا ان جروب بيناتهم داكشي علاش الفو لي زانسيري في هذا لو كونترول اكس واي زد تسمى لو جروب دو كونترول فوالا دونك لوطر ناخذوا اون ديرنيير بحال هكا. الوغ ملي غنكليكي على هذه بيان حيد لا سيليكسيون بيان دونك نالينيو شويه لي كونترول ديالنا ممكن تستعملوا الكلافيي شاب باش تحيدوا هذا المنيو فوالا bien alors شحال قلنا هنا y a pas de TVA donc 0% هنا مثلا نقولوا 10%. هاد لي طو بون انا اختاريتهم الياتوارمون وي غير بور ليكزيرسيس تو سامبلومون نقولوا هنا 14% دونك خصنا نكبروا هادي شويه نديرو هنا 20%. bien alors 10% 14% 1%. نصاوب دابا لو كونترول ان بتي بو هذا يوريك لي معاه بيان لوطو ديال تي في. الوغ الا درت 0% خص يعطيني هنا تي في 0%، تي في 10%، تي في 14%، تي في 20%. bah c'est la même chose que la remise hein. C'est la même chose que la remise. C'est la même chose que la remise. Alors je vais le refaire. Alors bon bah, j'efface bon, نديرو égal تبعمي هنا في هادي دونك غنديرو entre guillemets TVA هكا en majuscule ونديرو واحد l'espace وندير concaténer هكا. TVA مع quoi؟ TVA مع index. d'abord نديرو index ولا texte directement hein? Texte donc TVA puisque غنستعمل la fonction texte وغنستعمل la fonction index. alors la fonction index كتحتاج la matrice donc غنحتاجو لهادي donc la matrice اللي هي غنستعملها في 3
la matrice اللي هي le taux de la TVA. Taux de la TVA. وهذا point virgule numéro de la ligne هو A. J'ai oublié قبل ما ندوز لهذا خصنا نديرو هنايا la cellule liée. Alors هنا خاصني نربط هاد لي كاز هادو format du contrôle. نمشيو دابور البروبريتي ونقولوا ليه نو امبريمي وفي لونغلي كونترول هنا لا سيلولي غنديرو او ديبي 20%. دونك غادي غنديرو ليها ديزاكتيفي. لا سيلولي غتكون هي هادي هي جي 5. الوغ هادي لاحظوا اوتوماتيكمون نلقاو جي 5 لان تيشكل جروب واحد، وهنا غنلقاو عاوتاني جي 5 في هادي ديجا دات لانه تيشكل جروب واحد، وهادي جي 5 وهي اللي غنديرو اكتيف يعني بار ديفو 20%. ممكن ديرو بار ديفو هادي الا بغيتو بار ديفو ديرو هادي بار ديفو اكتيفي وي لي زوطر ديزاكتيف اوتوماتيكمون تبقى هادي دونك تي في 0% اللي بغيتو. عاد نجيو لهادي دونك باش نقولوا لي دونك ايكال تبع معايا هنا فاكم ايكال تي في اسباس جو كونكاتين مع هادي وغادي نقول ليه كما قلت لكم دونك تكست غادي ناخذ لا فونكسيون تكست وناخذ لا فونكسيون اندكس. الوغ لا ماتريس اف 3 هي لو طو دو لا تي في ا بوين فيرغول numéro de la ligne هو هذا point virgule numéro de la colonne c'est 1. Je ferme la parenthèse ديال index و ندير point virgule ديال texte باش نقول ليه الفورما نفس لا شوز هنا بغينا لو طو donc entre guillemets 0%. Voilà, je valide. TVA. Alors là il y a un problème. Alors on a l'ordre. Alors on a باش نشوف لوطو ديال TVA 0. ما عنديش 10 كاينه 10 كاينه 14 وكاينه 20 هادو هما لي طو اللي كاينين 0 10 14 20. جو انغوجيستر. الوغ هنا اش كيدير؟ الوغ هنا عندي 2 هنا عندي 1. لاحظوا اش كيافيش هنا ملي كنكليكي على 0 كيعطيني 2 ملي كنكليكي على هادي كيعطيني 1. دونك غادي نرد هادي غنرد هادي غنبدلها لا كابسيون هادي غنردها 10 وهادي غادي نردها 0 وغادي نديكالي نديبلاسي هادي نجيبها هنا هادي غادي نجيبها هنا وهادي غادي نجيبها هنا. لاحظوا كنسيليكسيوني باش جينا سيليكسيون ساهله كنسيليكسيوني بكليك دروا باش تجيكم ساهله تكليكو بدروات كتسيليكسيوناو وحيدوا هاد المنيو باشابي الا بغيتو. الوغ هنا دونك نديكالي شويه هادي اون اغيير فوالا. الوغ 0% ها هي كتافيش هنا 0% 10% 14% لاحظوا معايا هنا هنا 20% 14% 10% 0% مزيان. الوغ لو كالكول ديال تي في ا نورمالمون هو هذا فوا هذا لوطو فوا هذا. الوغ غادي نقول ليه ايكال وخصنا نجيبو ثاني دونك غنستعملو هنا الاندكس ثاني كون فوا باش نجيبو لوطو بوحدو. الوغ لوطو لا ماتريس لاحظوا نتبع معايا لا فورمول هنا لا ماتريس اف 3 سي توجور لوطو دو تي في ا ها هو بوين فيرغول لا ليني هي هادي et la colonne c'est 1 fois هذا غيجيب لي لوطو ديال تي في. لاحظوا غيجيب لي لوطو ديال تي في هذا راه غيجيب لي لوطو ديال تي في 10% 14% 20%. الا درت البورسونتاج راه تيجيب لي لوطو ديال تي في ها هو 14% 10 0 10%. مي انا مبغيتش 10% بغيت 10% فوا هذا دونك غادي نزيد لا فورمول غندير لها فوا توتال اوغ تاكس باش يعطي لي المونطون ما خصني يعطي لي سو فورما سيباراتور دو ميلي.
Après le total TTC, غادي يكون واش هو total hors taxe plus TVA. Donc on a presque fini. بقات لينا غير l'offre او لا ممكن نقولوا لو كادو. قبل ما وي سي صا نمشيو بعدا نشوفوا لا شنو ما كاينش واحد من هادو كيتامبريما. الوغ باش نديروا الكادو دونك سي بريسك فيني دونك غادي نجيبوا اون ليست فوالا هادي نديروها هنا كليك droit propriété format de contrôle. Alors la liste غادي نجيبوها من BF3 même chose ça marche pas. غنمشي les offres هما هادو je vais les sélectionner mais باش ندير السميه ندير F3 ممكن تخليوها سيليكسيون مي الا درنا F3 تيجي يعطيني السميه تجيني شويه واضحه نون دو لوفر وهذا لا سيلول اللي غنديروها هنا وما نساوش في لي بروبريتي نحيدو امبريمي. الوغ ملي غنسيليكسيوني لوفر عطيني جوج اكسترا. الوغ نديرو هنايا لوفر. الوغ ممكن تكتبوا كوم دابيتود ديروا واحد ايتيكيت قلت لكم ديروا واحد الايتيكيت هنا ممكن نسميوها كادو الا بغيتو انا باغ اكزومبل وي كادو اللي غيتعطى لهاد الكليون هذا كلي يو اس بي ولا هذا. الو اي هذا اختاريتو بغيتو تافيش هنا اي كادو اختاريتو بغيتو تافيش هنا تحت الديزينياسيون. دونك هنا فين غنقول ليه افيشي ليا الكادو اللي بغيت. دونك غادي نقول ليه اندكس. دونك هنا نستعملو الاندكس. دونك الاندكس اف اكس باف اكس سي بلو سامبل. دونك هنا لا ماتريس اف 3 سي لو نون ديال الكادو لو نون دو لوفر. لا لينيه هي هادي هي لا سيلول اللي هي لا كولون سي 1 جو فاليد تعطيني هنا كارت ميموار اكسيتيرا كلي يو اس بي ديسك دور اكسيتيرا كلافي بلس اكسيتيرا. الا درنا هادي لاحظوا ملي كنديروا لو فيد عوض ما يافيش لو فيد كيعطيني زيرو. الو انا ما بغيتش زيرو سي با اون ايرور لانه لو ريزولتا ديال الاندكس كتعطيني سو فورما بحال شكل فورما نيميريك. الو غنقول ليه هنا حول لي هاد زيرو للتكست حول لي هاد زيرو للتكست غادي ندخلو عليه لا فونكسيون تكست غادي ندخلو عليه لا فونكسيون تكست ونديرو بوان فيرغول guillemets tout simplement. Les guillemets ça veut dire le zéro يحولوه en texte. إلا كان texte رايح ليه texte voilà carte mémoire 2 جيجا رايح لها سي texte رايح لها texte. مي إلا كان نومبر مثلا عوض ما يدير لي زيرو يدير لي الفيد غيافيشي لو زيرو كيحولو en chaîne vide. إلا كان texte كيخليه texte d'accord. Alors le prix ديالو سي بون إلا كان يبان لي هنا gratuit دونك سي غنقول ليه اش دونك امتى غيكتب لي غراتوي ملي نختار هذا اش كيتبعث لي هنا دونك الا كان هنا يعطيني غراتوي او الا كان هنا فيد يعطيني غراتوي ندير اللي بغيتو. ممكن تقول لي الا كان هنا لو فيد يعطيني غراتوي الا كان هنا يعطيني غراتوي كون فولي. دونك كنقول ليه سي هادي ممكن تقول هادي الا كانت نون فيد ماشي فيد الا كانت هادي نون فيد اعطيني الا كانت هادي نون فيد اعطيني دونك 1 الا كانت هادي دونك مخالفه للفيد اعطينيها. اولا تقول لي الا كانت هادي باغ اكزومبل قال لها 1 اعطيني باغ اكزومبل فيد سينو ممكن تقول لي بغيتو غنقول لي مثلا حنا هنا الا قالت هادي ايكال فيد يعني ما بكتب فيها والو اش غيافيشي ليا والو لو فيد. Ben sinon, je vais afficher la mention par exemple cadeau. يكتب لي cadeau. فين عندي الخلل
هنا خصني نستعمل بوين فيرغول هنا دونك بوين فيرغول هنا بوين فيرغول هنا دونك الا كانت هذه فيد ما يكتب لو فيد انا ما يكتب لي والو هنا سينو يكتب لي كادو دونك هنا سي فيد ما يكتب والو الا نختار ان كادو غيكتب لي كادو بمعنى انه الكليون غياخذ هذه كادو ما يخلصهاش. Alors on va voir un aperçu définitif ديال لو ريزولتا ديالنا. Alors لاحظوا هادو ما خصهمش يبانوا هاد ليتيكيت ما خصهاش تبان هاد ليتيكيت ما خصهاش تبان. بيان دونك هادو ما خصهمش هاد الكادر ما خصوش يبان في لي بروبريتي نو امبريمي. هاد ليتيكيت هادي ما خصهاش تبان امبريمي لوبجي نو. هاد ليتيكيت هادي ما خصهاش تبان امبريمي لوبجي حيدها. جو نمشي لامبريمي باش نشوفو باقي هاد لي زوبسيون شي وحدين فيهم تيبانو شفتهم ثلاثه فيهم تيبانو ديال 0 ديال 14 ديال 20. نمشيو لاكاي ديال 0 بروبريتي نامبريمي حيدها. اوكي هادي ديال 14 نحيدها. اوكي هادي ديال 20 نحيدها. اوكي aperçu ديال لو ريزولتا ديالنا. لاحظوا هاي كيبان ليا لو نون ديال الكليون كذا لا فيل لا فاكتور ديالنا اكسيتيرا انتاكت. بيان كنتمنى انكم تستافدوا من لي زاكتيفيتي ثلاثه تاخذوا شفنا واحد العدد ديال لي فونكسيون افون داشوفي غادي نماسكيو هاد لي دو كولون هادو كندير لهم ماسكاج لانه ما بغيناوش يبانوا كاريمون هاد لي سيلولات باش نبقاو في اون سول باج و لو ريست دو هذا راه خدام سون اوكان بروبليم كلشي خدام. الوغ كاين واحد لاستيوس هو الا بغيتو تزيدو مثلا ان كليون جا عندكم ان كليون بغيتو تضيفوه ما تضيفوهش في لا فان ديال لا ليست ضيفوه في وسط لا ليست لان ضفتوه في لا فان ديال لا ليست ما غيدخلش في السميه ديال لو نون. لان لاحظوا لو نون مثلا نقولوا نون كليون راه حدها 6 هنا. الوغ الا زدنا ان كليون هنا ما غيدخلش في لا ليست ديال لي نون. Vous allez vendre un client par exemple, c'est par exemple Hajar. هذا تلاحظوا دونك الا مشينا لا فاكتور الوغ في ليست دي كليون ما كايناش هاجر ما طلعلناش. خصني نعاود ثاني نبدل خصني نرجع باش نبدل باش نغير نقول ليه بانه لو نون ديال لي كليون راه تيمشي حتى لهذاك سيتا دونك يا بوكو دونك الا قلت لي نون كليون تيحبس انا خصني نعاود نجي باش نموديفي. الوغ باش ما نطيحوش في هذا البياج في هذا لو بياج هذا اش غادي ديروا في لو نون ديال لي كليون اشاك فوا تبغيو تزيدوا شي واحد انسيريو يعني كليكيو في شي بلاصه بو نيمبورت ممكن كليكيو هنا وديروا انسيرسيون وتزيدوا الكليون ديالكم الوسط زيدوا لادريس ديالو زيدوا داكشي كامل ديالو سجلوا بيان سور مزيان الموديفيكاسيون ديالكم غتجيو هنا تلقاو الكليون ديالكم تزاد ولاو عندي بيان سور ما عندناش البيانات ديالو. الوغ مي شوز هنا غادي نخليكم نتوما ديروا هاد لاستوس هادي ملي كوش لادريس كيعطيني 0 هنا كيعطيني 0 كاش لا فيل تحولها كيما درنا هنا داكور دونك فوالا. Voilà, j'enregistre. Alors, on a une toute petite activité. En fait, c'est pas une activité assez. Voilà. Alors, pour l'utilisation d'une fonction, mais on dira une vidéo بوحدها la vidéo بوحدها l'utilisation ديال واحد la fonction اللي انا شخصيا ماشي انا اللي صايبتها مي كاينه سور انترنت. مي غنقول لكم كيفاش la fonction qui permet de convertir un nombre en texte في l'Excel. Un nombre en texte في l'Excel, ça veut dire تكتبوا un nombre par exemple بحال هذا اولا ممكن نجيو هنايا هنا تحت لا فاكتور نقول ليه par exemple arrêtez cette facture à la somme 2 par exemple arrêtez cette facture à donc par exemple arrêtez cette voilà, cette facture à la somme 2 par exemple وبغيتو مورا هاد لا somme 2 يعطيني مثلا la somme 2 par exemple la somme 2 de points وبغيت تحت منها يعطيني هاد لو مونطون اون لتر. كاين واحد لا فونكسيون chiffre en lettres c'est pas une fonction ماشي انا اللي صايبتها
C'est une fonction personnalisée اللي كاينه sur internet et convertir nombre en lettres. C'est une fonction كاينه sur internet mais انا غنوريكم كي ديروا تستعملوها. Alors je vais convertir هذا nombre هذا غنقول ليه convertir la fonction سميتها convert nombre en lettres donc égal convert هي nombre mais هذه fonction اللي personnalisée ما كانش في الاكسل mais غنوريكم كي ديروا تدخلوها باش تولي عندكم في الاكسل. غادي تختاروا هذا النومبر هذا جو فاليد كيعطيني لو مونطو كامل اون لتر 7520 وي 7000 دونك 7526 درهم 526 درهم 75 سنتيم. هذا لو مونطو كيكونفيرتي لكم اون لتر اوتوماتيكمون. هي الفونكسيون كي غنوريكم كي ديروا انتيغريوها. غنعطيكم دونك لو لين ديالها دونك السوفي انكم تابوناو في لاشين وصيفطوا ليا ليميل ديالكم باش نصيفط لكم لو كود ديال لا فونكسيون ونوريكم في لا فيديو بروشين كي غديروا تانتيغروها عندكم في الاكسل تولي خدامه عندكم ديما في الاكسل مي ونوريكم الطريقه باش تخدموا بها اون توكا هاي تولي عندكم الفونكسيون بحال هذه كتكونفيرتي لكم ديريكتومون هذا اون تكست سميتها كونفيرت نمبر لتر. السلام عليكم على بروشين فيديو ان شاء الله.